السلام عليكم، معكم خوكم رضا من قناة الخير في الشير. اليوم ان شاء الله غادي يكون الدرس الثاني تتم الفيديو الاول اللي شفنا فيه الانستالاسيون ديال الفي بوكس. شفنا فيه كيفاش نانستاليو اون ماشين فيرتويال، وشفنا فيه كذلك الانتركونيكسيون ديال دو ماشين، كيفاش درنا لهم لا كونيكسيون، لا كونفيغوراسيون ديال لا كارت ريزو. اوكي، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا توبولوجي اللي كنت هضرت لكم عليها في لا لوسون اللي فات. بقاو معايا ما تمشيو التافين. واش الخوت هنا كما كتشوفوا معايا استعملت لو سيمولاتور باكيت تريسر، لكن ماشي باش ندير فيه لا كونفيغوراسيون، نو، غير باش نرسم فيه هاد لا ماكيت اللي بغينا نخدموا عليها. اوكي، يعني اول حاجه خصكم تعرفوا كلهم هاد لي زيكيبمون بي سي روتور بي سي راه بين انستالي فيهم ان سيستيم ديكسبلواتاسيون ويندوز 7. اوكي، هنايا في البي سي 1 انا عزلت لي ريزو بصفر وبلو سيل وخضر. اوكي، هاد لو ريزو الصفر عطيتو 10.0.0.0/8، وهنا خدمت بلي زادريس ريزو غير بالماسك باغ ديفو ديالهم العادي، بلا سابنيتين بلا ديكوباج بلا والو. اوكي، غير باش نفهموا بعدا لا باز، من بعد نكومبليكيو لي شوز ماشي مشكل. هنا البلو سيل 192.168.0/24، وهنا 11.0.0.0/8. هادو دو ريزو لان، اوكي، عندهم كلاس ا، وهاد لو ريزو 1 كلاس سي. تلنا مزيان. اوكي، هاد لي دو ماشين اللي بيلعبوا ليا الدور ديال الروتور غادي ناجوتي لهم دو كارت ريزو. كارت ريزو بتكون ليي لو ريزو لان، وكارت ريزو بتكون ليي لو ريزو 1. نفس الشيء لهاد لا ماشين الاخرى، ريزو 1 بتكون ليه واحد لا كارت، وريزو لان بتكون ليه واحد لا كارت. لا كارت اللي من جهه الريزو لان كتاخذ من هاد الادريس ريزو، واللي من ريزو 1 كتاخذ من هاد الادريس ريزو. هنا كيما شفتوا درت بحال دابا البي سي 1 غادي ياخذ 10.0.0.10. الانترفاس تاع لا ماشين اللي من جهه اللان غادي تاخذ 10.0.0.1. لا كارت ريزو اللي من جهه الوان غادي تاخذ 192.168.1، وهذا غادي تاخذ 0.2. اوكي، ولا كارت ريزو اللي من جهه اللان بالنسبه للبي سي 2 غادي تاخذ 11.0.0.1، ولا ماشين غادي تاخذ 11.0.0.10. فاهمين؟ هذا من جهه ديال الكونفيغوراسيون ديال لي زادريس اي بي. هاد لا ماكيت عاودوا ديروا لها عندكم سكرين شوت ولا رسموها عاوتاني بيديكم في شي ورقه وستيلو باش تقيدوا، باش تبقاو في لا كونفيغوراسيون متبعين معايا فاش كنكونفيغوري في البي سي ريالمون في الفيرتويال. اوكي، فاش غادي نبي ندير الغوطاج للتذكير فقط، نفتح واحد بين قوسين. فاش كنبي ندير الغوطاج اشنو كندير؟ فاش كنبي هاد لو غوت نورمالمون الا درت هاد الكونفيغوراسيون بغيت نبينغي من بي سي 1 بي سي 2 ما غاديش دوز لا كونيكتيفيتي، ولا حتى من بي سي 1 للغوتور 2. علاش؟ حيت كاينه واحد لا نوسيون كتقول لك في الغوتور كو لو غوتور كيعرف غير لي ريزون لي ديريكتومون كونيكتي. يعني بحال دابا هاد ار 1 كيعرف هي الشيبي والصفر، ار 2 كيعرف هي الشيبي والخضر، ما كيعرف كاع الصفر، وهذا راه ما كيعرفش الخضر. فهمنا؟ الوغ اش خصني ندير؟ خصني ندير اون غوت ستاتيك في الباكيت تريسر في سيسكو. فاش كتبي دير روتين كدير لا كوموند اي بي روت، اي بي روت لادريس الماسك لا باسخيل مزيان. ولكن هاجي عندنا واحد الماشين ويندوز اللي بينا نديروها، بين اجوتيو فيها لا روت. كندخل للسي ام دي الكونسول وكندير واحد لا كوموند سميتها الروت اد. يعني دابا انا الا كنت هذا بغيت نعرفو على هذا الريزو، كندير ليه الروت اد لادريس ريزو هادي تاع الخضر، وكنكتب ماسك، وكنكتب حداها الماسك داك سلاش ويت كندير ليه 255.0.0.0، ولا باسخيل هي هادي. انا في الغوتور 1 كندير ليه هاد لا باسخيل نيكست هوب ولا لو بروشان سو، كندير لادريس اي بي تاع هاد الانترفاس وكندير موان بي باش تكون بيرمانونت، يعني باش تكون هذيك لادريس اي بي بيرمانونت. فاش نجي لهذا كندير ليه الروت
اد لادريس ريزو الصفر بالماسك ديال الصفر، وكندير ليه لا باسخيل نيكست هوب اللي هي هادي ولا لو بروشان سو اللي هي بوان 1 موان بي باش تكون اون ادريس اي بي بيرمانونت. اوكي هادي خصنا نديروها اون براتيك. غير ذلك غادي ندير اون موديفيكاسيون في لي ريجيستر غادي تشوفوها معايا. بقاو معايا ما نطولش عليكم، ندوزو لا براتيك او ستيلو ورقه وقيد باش لا شي حاجه ما فهمتيهاش كومونتير كتب ليا باش نجاوب خويا. بقاو معايا. اوكي الخوت، ستيلو وورقه وخذوا دي نوت، واللي عنده شي مشكل يكتبو باش يسولني في الكومونتير. اوكي حيت هادي نقول لك واحد لا باز اللي تقدر عليها بينا نبازيو باش نبقاو غاديين خطوه خطوه. اوكي كما كتشوفوا انا هنا في لا ماشين فيرتويال ديالي. اوكي هنا مديماري دابا جوج تاع لي ماشين اللي مسميهم روتور 1 و روتور 2، يعني اللي بيلعب لينا الدور ديال الروتر. اوكي غادي تلاحظوا كو روتور 1 راه غير سي اون روتور 1 سي اون ماشين فيرتويال يعني فيها ويندوز 7، وكذلك روتور 2 راه سي اون ماشين فيرتويال. انا كتبت هنا بالبان هاد اللعيبه باش تعرفوا فين انا خدام، يعني باش ما نتلفوش. اوكي بالنسبه للروتور 1 قبل هادشي كي قلت لكم غادي تجي لا ماشين روتور 1. اوكي وغادي تمشي ليها لنفرض مثلا انت عندك واحد لا ماشين بحال بي سي 1 عندها اون سول كارت ريزو. تفهمنا؟ انت بغيتي تزيد لها لا كارت ريزو، اش كدير؟ كتمشي للريزو. اوكي كتجي لهنا اش كدير؟ لاحظ هاد جوج و 3 و 4 بتلقاهم ديزاكتيفي وهادي اكتيفي، كتمشي للادابتر 2 ثانيه وكدير لها اكتيفي باش توليو عندك دو كارت ريزو في ديك لا ماشين اللي بتلعب لك الدور ديال لو روتور. ركزوا معايا، لي دو ماشين اللي بيلعبوا الدور ديال الروتور خصهم يكون عندهم دو كارت فيرتويال، ومن هنا ملي كتاكتيفيها كتولي عندك دو كارت اكتيفي. فهمنا؟ انا غادي ندير انولي. اوكي هنا بي سي لاحظوا معايا في هذا الريزو غادي تلقى عندها انترفاس وحده يعني كارت وحده، ولكن الا مشينا للروتور 1 غادي تلقى انترفاس واحد انترفاس جوج يعني دو كارت ريزو. تفهمنا؟ كذلك في روتور 2 سو سون دو كارت ريزو، وبالنسبه لي بي سي كليون غادي تكون عندهم اون كارت ريزو. فهمنا؟ اوكي غادي نمشيو دابا للروتور 1 وغادي نديرو لا كونفيغوراسيون. اوكي في الباكيت تريسر داكشي اللي قلنا في الباكيت تريسر في ديك لا ماكيت اللي وريتكم غادي نديروها دابا. غير انا دابا في لي روتور. فهمنا؟ غادي نجي اول حاجه غادي نمشي للسونتر ديال لي كارت يعني باش نكونفيغوري لا كارت ريزو. اوكي انتم غادي تشوفوا معايا غادي دير موديفيي لي بارامتر دو لا كارت. لاحظوا معايا هنا عندي دو كارت ريزو. فهمنا؟ عندي دو كارت ريزو. غادي نمشي للاولى اللي بتكون مليه البي سي 1 ديك اللي بتكون جهه اللان ديال البي سي 1. غادي لا بوطون دروا بروبريتي. اوكي غادي نمشي لاي بي في 4 بروبريتي وغادي نبدل هادشي اللي كان عندي قديم. غادي ندير 10.0.0.1 اللي هي لاباس هي بتكون يعني الجيت واي ديال بي سي 1. اوكي الماسك بار ديفو. اوكي وغادي ندير اوكي ونسد. بالنسبه للاكارت الثانيه ديال نفس لو روتور 1 غادي لا بروبريتي اي بي في 4. ركزوا معايا الله يرضي عليكم. بروبريتي. اوكي هنا غادي ندير ليها 192.168.1.1. علاش؟ حيت هادي هي لاكارت اللي بتكون مليا للروتور الثاني يعني خصهم يكونوا في نفس لو ريزو. ماسك بار ديفو. اوكي ونسد. فهمنا؟ اوكي هذا بالنسبه للروتور 1. اوكي غادي نمشيو للروتور 2. اوكي اش غادي ندير فيه؟ غادي نمشي كذلك نفس لي بارامتر ديال الريزو. اوكي
غادي نمشي ندير البارامتر دو لا كارت، غادي تلقى عنده دو كارت. انا غادي ندير لها ابيليتاني باش ناكتيفيها، حيت درت لها كنت نخدم بوحدي وكنت درت لها ديزاكتيفي. دابا اكتيفيتها هي حتى هي عندها دو كارت. الاولانيه اوكي، الاولانيه اللي غادي تكون غادي نمشي ل اي بي في 4 بروبريتي، يعني هادي غادي تكون مليه البي سي 2، يعني غادي تكون مليه لجهه لاكارت اللي من جهه بي سي 2 في اللان. عطينا واحد لادريس ريزو اللي 11.0.0. وغادي نعطيها بوان 1 ماسك باغ ديفو. اوكي نسد فيرمي مزيان. نمشي لاكارت الثانيه اللي غادي تكون مليه من جهه الروتور. اوكي من جهه الروتور. بلاتي لانه مع كنت داير ليها اوكي propriété ما كنت داير لها ديزاكتيفي. اوكي دابا اللي بتكون هي مليه كي قلت لكم بتكون مليه لجهه الروتور، يعني ديك لاكارت اللي من جهه الروتور 1. اوكي انا دابا في روتور 2 غادي نعطيها 192.168. اوكي بوان 1.2 الماسك بار ديفو اللي هو سلاش 24 ديال كلاس سي. اوكي ونسد. تفهمنا؟ يعني دابا انا درت لا كونفيغوراسيون في روتور 2 ودرتها في روتور 1. يعني دابا تنهضر على لا كونفيغوراسيون اللي بتكون في لي روتور. اوكي دابا انا هنا تندير معكم لا كونفيغوراسيون اللي بتكون في لي روتور، يعني في دوك لي دو ماشين. اوكي نساو ليا لي ماشين كليونت. تفهمنا؟ نساو ليا لي ماشين كليونت. انا غادي نحاول نانتيغري واحد لا ماشين كليونت يعني دو بلوس. اوكي علاش؟ بغيت باش نوريكم، يعني باش نوريكم اشنو خاصني ندير. يعني دابا فاش غادي تشعل هاد لا ماشين كليونت خاصني نعطيها اون ادريس اي بي، حيت هي بتكون من جهه الروتور 1. الوغ بنعطيها اون ادريس اي بي في لو ريزو لان، يعني ديك 10.0.0.0/8 غادي ناخد منها اون ادريس اي بي بالنسبه لو ريزو لان، يعني غادي نعطيها مثلا 10.0.0.10. فهمنا؟ في الباسخيل ديالها غادي نعطيها في الجيت واي في لا باسخيل هي لادريس اي بي ديال لا كارت ريزو ديال الروتور 1 اللي من جهه اللان. تفهمنا؟ يعني قبل ما تبداو في هذا الشيء عاودوا رسموا ديك لا ماكيت اللي رسمت لكم في باكيت تريسر من الاولى، رسموها باش تعرفوا لي زادريس اي بي كيفاش غاديين. اوكي هذا روتور 2 نخليوه هنايا، بالنسبه للروتور 1 نديروه هنايا باش تفهموا، حيت دابا انا غادي بحال هكا بي سي 1 روتور 1 روتور 2 بي سي 2. فهاد البي سي 1 غادي نجي لا موديفيكاسيون ديال بالطبع ديال لي كارت، غادي نمشي نعطي لادريس اي بي اللي قلت لكم. اوكي غادي نمشي للبارامتر دو لا كارت، غتلقاو عندي كارت وحده لانه قلت لكم كتخليو فيها وحده. بروبريتي ركزوا معايا مزيان لانه راه لا فلتو حاجه وحده راه ما يدوش لكم لا كونيكتيفيتي. اي بي في 4 بروبريتي. اوكي لادريس اي بي اللي بتكون عنده قلت لكم هي 10.0.0.10 ماسك بار ديفو. الوغ لا باسخيل هي 10.0.0.1. علاش؟ لانه هو ماتاكي مع الروتور 1. اوكي مع ماتاكي مع الروتور هي لادريس باش غادي يخرج من الروتور 1، فاش غادي نبي نحتاجوه باش يكومونيكي مع بي سي 2، هذيك هي لادريس باش غادي يخرج. اوكي